أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على من أحييت بهذه الأبيات يوم مولده هذا. يسر رسول الله قدي بمولدي، يدوم لنا بسرا يفي خير موردي. يسر رسول الله قدي بمولدي، يدوم لنا بسرا يفي خير موردي. وخاني إلهي كل لدر بجاه من له الدار قتيد نلغو ومفسدي. محمد المختار لم يأت مثله، وليس يجي مثل له نعم سيدي. مرامي من المولى أتاني بلا أذى، بجاه السفيع العالمين محمدي. فثقت برب العرش حمدا له به، وما سال قلبي بالرضا ذات خيدي. لخير البرايا من خلامي بسارة، ولي خاد تخسيسا به النفس تعتدي. دهاني إلى إحياء إذا سار كونه، لخير الورى صرفا هوى كل سوددي. هدياتنا تسفو لدى الله سرمدا، وهنا مهاداه إلى قفو سيددي. هوانا تعالي الحق والحق ديننا، بإقدام ذي رشد عدا كل مرشدي. إلى خيرنا تنهال مفاسد كلها، وتنهى لنا الخيرات من خير منجدي. سببت لخير الله ما لم يلق به، وسب لخير الدهر مولاي حسدي. إلى الله بالمختار وجهت ما به، هويت سلالا سافيا خير موردي. إلى الله بالمختار وجهت ما به، هويت سلالا سافيا خير موردي. إلى الله بالمختار وجهت ما به، هويت سلالا سافيا خير موردي. رفعنا إلى الماهي
الذي قد مع الحسنى مديحا عجيبا يخجل السجع والوسنى برئنا من الأمراض نلنا مرادنا بأمداه من هذا السيادة والحسنى يقيني يقيني تر كأمداه مرسل إلى الخلق ترا ومن خيره أثنى عباداتنا فاخات عبادات خيرنا وبالله من إبليس مع ذكره حسنا عباداتنا فاخات عبادات خيرنا وبالله من إبليس مع ذكره حسنا أعوذ برب القلب من شر خلقه دواما وبالرحمن لما حبه لسنا لخير الورى ينمو مديه وخدمتي بذكر حكيم يبى المكس والسكنى إذا ما تلونا يا قرآن ربنا لنا قاد خير الخلق من ربنا ركنا وخانا بخير السيك رمى خير مرسل حفيظ نفى إبليس سوى المكر والدقنا ودادي لرب العالمين الذي لنا بخير الورى خطي يبى المكز والمغنى لخير الورى المختار ما لا يناله لدى الله مخلوق ومن يقله جنا لنا خاد مختار ورى من إلهنا كتابا عسيسا سان فسار بما سنى يسلي بتسليم على النور كالكلي وجسمي وللجنة كلا أعتوي حسنا يسلي بتسليم على النور كالكلي وجسمي وللجنة تلا أعتوي حسنا يسلي بتسليم على النور كالكلي والجسم وللجنة تلا أعتوي حسنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.